السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة ان شاء الله. وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو، هذا فيديو جديد من اتقداو، فيه المواد الغذائية ومواد التنظيف بالاثمنه ديالهم بالتفصيل. الفيديو فيه كل شيء اللي تحتاجه بمناسبة اقتراب الشهر الكريم ان شاء الله. الله يدخل علينا وعليكم بالصحة والسلامة وباش ما تمنيتو يا ربي. صراحة كاينين شي حويجات اللي تلقاهم قل من باقي المحلات باثمنه زوينة، وخليت لكم حتى الجزء الاول راه كاين على القناة، وهذا الجزء الثاني. نصليو كاملين على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. بديت لكم بالبيض 30 حبه ب 47 درهم فاصلة 90 سنتيم. ندوزو للخميره. بالنسبة لهذه المعجونه 7 دراهم، فيها نص كيلو 500 غرام. بالنسبة لهاد الخميره حبوب دايرة 7 دراهم فاصلة 80 سنتيم، باقي المحلات 8 9 دراهم. وإلا خديتو بالجملة راه كتديو بثمن اقل. ندوزو للطون، هادو 3 د البواطات ب 24.80 سنتيم ديال الزيت. هذا بالصوص ديال المطيشه بالهريسه ب 23 درهم، نفس la marque حتى فيها 3 د البواطات. هذه نوعية واحدة اخرى ديال Le Petit Pêcheur ب 23 درهم فاصلة 50 سنتيم. طون لوكوس داير عندهم 8 دراهم فاصلة 90. وهذه الماركة الاولى اللي شفتو معايا القياس الكبير ب 106 دراهم. هاد البواطه فيها كيلو 700 غرام. هذا طام المذاق ديالو زوين داير عندهم 27 درهم. هاد الماركة هادي حتى هي فيها 3 كتبقى ب 20 درهم سواء ديتو بالجملة ولا بالوحدة. غندوزو دابا الموتزاريلا râpée. بالنسبة la marque ديال توب شيف 19 درهم ونص. هاد ال sachet فيها رابعه 250 غرام. وكاينه هادي فيها كيلو كتبقى ب 57 درهم. ثمن الجملة 54 درهم ونص. مرة نقول لكم ثمن الجملة تعرفوه. هادي كره د الفرماج ب 79 درهم فيها 900 غرام فرماج احمر la marque ديال توب شيف. هادي فيها كيلو 62 درهم فاصلة 40 سنتيم، دايرينها خاصة بالبيتزا. وهادي ب 73.95 درهم. بزاف ديال الانواع عندهم وعلى حسب الثمن اللي بغيتو تاخذوا الثمن اللي مناسبكم. هنا ايضا كيلو ب 69 درهم ونص، وكاين فيها القياس الصغير اللي هو نص كيلو 500 غرام. هي هذه اللي في الجانب ديالها دايرة 35 درهم فاصلة 90 سنتيم. حاولت نخلي لكم الاثمنه لتحت، كنتمنى تكونوا كتستافدوا من هذه الفكرة هذه. هاد الموتزاريلا هذه من هاد النوعية ب 51 درهم حتى هي فيها كيلو. اولا عندهم دايرة 8 درهم فاصلة 25 سنتيم، وبالجملة ب 7.65. الجملة خصكم تاخذوا 24 وحده للفوق. هذه ديال عيشه ب 9 دراهم ونص، وبالجملة ب 9 دراهم فقط، فيها 350 غرام. هذه صوص ديال بيتزا دايرة 16 درهم، فيها القرعة 670 غرام. هاد القياس كبير شوية وكاين اللي قل منه، هو هذا داير 8 دراهم فاصلة 95، 350 غرام. هادي بالنسبة للمستلزمات ديال الحلويات عندهم بزاف ديال الحويجات، منهم هاد الحبيبات ديال الشكلاط ب 35 درهم ونص. هاد البكيه فيها كيلو، وهاد الشكلاط نوعية زوينة، واللي مجربه اي حاجة تفيدنا في التعاليق كنستافدوا منهم بزاف. كاين هاد النوع هذا نفس النوعية الاولى حتى هي ماكاو. هاد الباكيه دايرة 14 درهم فاصلة 60 سنتيم، فيها 450 غرام. الشكلاط الاول اسود وهذا الابيض. ندوزو الكسكسو نشوفوا بعض الانواع والثمن ديالهم. كاين هذا امغاليطا ال sachet فيها كيلو 14.84 سنتيم. كاين هذا ديال نعمه داير 12 درهم ونص، بالجملة 11.80. ندوزو لهاد الماركة هادي دايرة 9 دراهم فاصلة 90 سنتيم، سميتها مشكورة اول مرة كنشوفها. هاد البلبوله ب 11 درهم فاصلة 95 سنتيم، فيها الرقيقة والغليظه. ال sachet فيها كيلو. هذه الماركة ديال نور الدار، كلشي ديالهم زوين حتى الدقيق. La marque ديال كاينه في الكسكسو ب 17 درهم ونص. هذا كسكسو مفور بالقمح الكامل. قبل ما ندوزو للزيت، نسيت لكم هاد الاحجام الكبيرة في الشكلاط، 25 درهم فاصلة 60 سنتيم. صورت لكم غير هاد النوعية ديال ماكاو، والبيض 27.60، 900 غرام في هاد الباكيه هادي. ندوزو لهاد الشوكولا 160 pièces ب 15.60، زوينين ال petit pain وبزاف د الحلويات. ندوزو نشوفو الاثمنه ديال الزيت. النوعية ديال اوليور 5 لتر ب 77 درهم فاصلة 95 سنتيم. بالنسبة la marque ديال هاله، 8 لتر ب 126.82. وهذه اللي في الجانب ديالها فلورا، فيها 10 لتر، 152 درهم. هذا زيت عافية فيه 2 يترو ب 34.61. ندوزو دابا لزيت الزيتون، 92 درهم فاصلة 18 يترو. هذه ديال مبروكه الحره، 92.68 حتى هي يترو. غلات غلات هذه بعدا الزيت ديال العود. القهوة هذه طيبة سميتها، 21 درهم ونص. وكاينه هذه سميتها النشوة ب22 ونص، وكاينه هذه حتى هي ب21 درهم ونص، كلهم فيهم 200 غرام. هذه سميتها الفتح ب20 درهم فاصلة 05. نعطيكم الفاصلة بالتدقيق، الناس ديال الجملة اللي غيعرفوا بحق الفاصلة. الشوكولاتة الدهن هذه يلا خرجات وعليها واحد الاختلاف في الاثمنه والاراء، 26 درهم فاصلة 45 سنتيم، سميتها فاميليا. هذه حتى هي فاميليا، قياس شوية ناقص عليها، ب21 درهم فاصلة 85 سنتيم. هاد القريعه فيها 200 غرام. ندوزو لهاد النوعية هادي المذاق ديالها زوين، القياس المتوسط هذا 27 درهم فاصلة 50 سنتيم. القرعة كتاخدو فيها سواء الشكلاط كحل بوحدو ولا اللي مخلط مع البيض، فيها بجوج. هذا الحجم المتوسط 350 غرام. الحجم الصغير فيه 225 غرام ب 16.40 سنتيم. والحجم الكبير هو اللي ما صورتوش، كنعتذر. هذه كريمة ديال لوتيس 400 غرام ب 46.60. وقارنوا الاثمنه مع باقي المحلات اللي كتقداو منهم. هذا الدقيق فورس، la marque ديال وسام، 36 درهم فاصلة 40 سنتيم، 10 كيلو. هذا الفينو من القمح الصلب 25 كيلو، 178 درهم فاصلة 94 سنتيم. هذا الدقيق الممتاز من القمح الصلب 25 كيلو ب121 درهم. كنتمنى تكونوا كتستافدوا من بحال هاد الفيديوهات وتتعرفوا على الاثمنه وتشوفوا الحاجة اللي مناسباكم. هذا دقيق القمح الكامل ب 33 درهم فاصلة 15 سنتيم، فيها 5 كيلو. نشوفوا المسحوق ديال ABC وندوزو مواد التنظيف. هذا فيه 800 غرام ب 11 درهم فاصلة 95 سنتيم. فيه الحامض، فيه الريحة الورد، وفيه الخزامه، فيه شي 4 ولا 5 ديال الانواع اولا الروائح. ها انتم الزرق وال rose والصفر والموف والحمر. وكاينه فيهم ال sachet الصغيرة ب6 دراهم ونص، فيها 400 غرام. هذا معطر ديال منظف ديال الارضية اكزيت، 24.15، فيه 2 يترو ونص. كاينين هاد السطيلات ديال اطلس دابا بمناسبة اقتراب شهر رمضان، 16 درهم فاصلة 90 سنتيم، فيها 3 من الصغيرة حتى الكبيرة، وفيهم غير البيض. وكاين هاد les boîtes كبار تقريبا 40 درهم، كتجي وحده كبيرة وسط منها واحد السطيله صغيرة. هذا هو الشكل ديالها. ندوزو نشوفو الكيسان ديال اتاي والثمن ديالهم. كاين هاد الشكل هذا 12 كاس، الثمن ديال هاد المجموعة 70 درهم، وحتى هاد الشكل الثاني بنفس الثمن، حتى هادو 70 درهم. هاد ال carafe دايرة 21 درهم 90 سنتيم العصير، وعنده بزاف د الاشكال. كاينه هاد القطاعه ولا القراده د la Macom، ومعاها واحد المبشره ولا واحد القطاعه ديال الخضر والفواكه كتعلق، عندها منين تتعلق، وبالنسبة للثمن ديالها 40 درهم. انا مشيت بكم شوية الاواني ونرجعوا لسائل تنظيف الملابس باش ما يكونش الفيديو ممل. هاد الماركة ديال Tide 80 درهم هاد السائل. كاين هذا دوسي 3 لتر، الثمن ديالو 55 درهم. اللي كتستعمل شي ماركة تفيدنا في التعليق، وهادو خاصين بآلة التصبين الاوتوماتيكيه. هذا ديال زين داير 69.95، فيه 105، 105 المرات ديال التصبين، فيه 5 يترو. وهذا اوني 3 كيلو 68 درهم ونص، 76 درهم هذا ديال الكف. كنذكركم هادو كاملين خاصين بآلة التصبين الاوتوماتيكيه. وكاين هذا ديال ميو ب90.80 سنتيم، كل واحد الثمن ديالو. هذا فيه 3 لتر، تاخذوا الماركة اللي مناسباكم في الثمن. صورت لكم الجزء الاول، تلقاوه على القناة وتلقاوه مثبت في اول تعليق الا بغيتو تشوفوا باقي المواد الغذائية الاخرى بحال التمر والعسل وباقي المواد. وصلت معكم الاخر ديال الفيديو، كنتمنى يكون عجبكم وتكونوا استفدتوا من الاثمنه، تعرفتوا عليها وتاخذوا هكا اللي بغيتو من المحل اللي بناسبكم. شكرا بزاف على اللايكات وعلى التعاليق وعلى المشاهدة الفيديو. نتلاقى معكم ان شاء الله في فيديو جديد ونخليكم في امان الله.